Here we go now. Batman scoop on the mic. Mixing the mix on the wheels of steel. This is what I was fucking born to do. Let's go. واش نزيدو هاد الساعة ولا نخليوها؟ صباح الخير عليكم وليدات، نهار جديد، نهار توب، نهار بوغوس، الشتا والبرد. هادي تقريبا 9 ديال الصباح، توجور دون لو كادر دو هاشتاغ 24/24. غنمشيو لواحد البلاصة فين كيديروا ليلفاج اي لا ريبرودكسيون، واحد الحاجة اللي كنت باغي ندير من شحال هادي واليوم غنكتشفوها كاملين. عمر معنا اليوم، يا سلام يا سلام. نقدم لكم سي ياسين هو اللي غيكون معنا ان شاء الله بوندون هاد ليكسبيريونس. فتنا برشيد وجينا لهاد البلاصه اللي سميتها بن حمد. الاجواء زوينه بزاف. مرحبا بكم مع هاد الناس. فين غنفطروا ان شاء الله؟ سي عبد الكريم اون فورم. مرحبا بك. انا اش كنقول فيديوهات. صباح الخير. مرحبا بكم في هاد البلاصه الزوينه الواعره مع هاد الجروب الزوين الواعر. غادي ندخلوا لهاد لافير ان شاء الله. سوف كو كاينه واحد لافورماسيون اللي ما كانتش في راسي. شنو غنديروا سي داوود؟ قال لك قبل ما تدخل هاد الفيرما خاصك تدوش. انا ضحكت حيت صاحبي كيتفلى معايا، مي فينالمون سي فغي غادي ندوشو قبل ما ندخلوا. موجودين يلا حطوا التليفونات هنا ونريكوبيريهم بعد ان شاء الله. ديزانفيكسيون. سي داودي علاش دابا خصنا ندوشو؟ حنا عامرين بلي ميكروب، اوكي، عامرين بلي فيروس، عامرين بزاف كلشي عامرين. انا خالد شفنا ميكروب باش يصيركم بارير سانيتير. سي ان ساس تلقاو من جهه اخرى. دابا ليسونسيال كيما قلت لك حتى شي حاجه اللي جبتيها معاك ديباسيها. قال لك حنا دابا فينا الميكروب. شافنا ترينينا ولا كيقولنا حنا فينا الميكروب اخويا، حنا فينا الميكروب. اي حاجه لابسه خصها تبقى هنا. ودابا المشكل سكو هاد الكاسو ما عرفتش واش نحيدو ولا ندوشو ولا نخليو، ومن بعد نلبسوا واحد الكومبينيزون زرقاء. هذيك كومبينيزون زرقاء حلف بالله تتبتي فوق. والله ما كان في راسي، والله ما كان في راسي يا عمر. كنت بغيت الدوشه اخر حاجه نفكر فيها في هذا البرد، في هذا البرد هذا. هذا جهدنا على الوليدات ندوشوا مع 5 دوغري الخارج. عمر ندوشوا باش نمشيو نشوفوا الدجاج. علاش كدوش؟ غادي نمشي نشوف الدجاج. اوني شوني اون فام. نديرو هاد الفوطه فوق راسنا باش ما يضربناش البرد. السلام عليكم، كي داير سيدي؟ بخير. انا كلشي لابس بحال شنو انا كلشي لابس بحال انا دابا نفيزيتيو 3 د لي فيرم ياك. واش خصنا ندوشو 3 لا غير هادي بروغرام ان شاء الله ديال اليوم. كاينين 3 البلايص غنفيزيتيو. لا بروميير هي فين جينا هنايا، سيتادير فين كاينه لا ريبرودكسيون، فين كاينه لا بول لا مامون اللي كتعطينا لوف. هذيك البيضه كنشدوها وكنديوها لبلاصه اخرى فين كاين نورمالمون كوفوار، سيتادير فين كيخرج لو بوسان. ابخي سا ان شاء الله كنشدو داك لو بوسان وكنديو بلاصه اخرى فين كيكون ليلفاج. مرحبا بكم مع الدجاج. هادو هما اللي دوشنا باش نجيو نشوفوهم. دونك فوالا شي كيشوفوا فينا بحالهم مود واش دوشتوا نتوما؟ دوشتوا قبل ما تدخلوا. هاي واحد البيضه اللي كتشوفوها قدو نهزوها. وي هاي واحد البيضه سخونه. غروس انفورماسيون، هاد الدجاج اللي كتشوفوه هنايا كيبقى تقريبا هنا 60 سيمين. زينا واحد لو كوك ها هو، شوف تبارك الله قداش، ولي بات ديالو قداش صحيح مبودر. مبود فيه تقريبا شي 5 كيلو ولا 6 كيلو دار معاه الصباح. الدجاج في الجاركون ديال العيالات على برا اللي تيشريو تيسموا مارادونا. باغ اكزومبل هاد لو مال ما عنده والو، هاد لو مال ما عنده والو، ولي فيميل كاع محرودين من اللور. هذا سي اكوز لا ريبرودكسيون. سالو الدجاج، سالو باي باي. قول لهم السي داودي باي باي. سالو. ها هو السيد اللي كيجمع البيض. البيض. السلام عليكم. هادو قريب يمشيو تا هما لاباطوار. تلاقاو في شي كنازه ولا في شي عرس. شي عرس. تري بيل اكسبيريونس. مش شحال هادي وانا باغي نحضر بحال هادشي. الا لاحظتوا هاد لافير مورايا اللي كنا فيها، وكاينين 2 زوط هنايا سيميتريك اكزاكتومون باغي، دونك سا سير ا ريان نضيعوا الوقت فيهم. ياك ما نعاودو ندوشو باش نخرجوا لا.
بوغ انفورماسيون شاك فروج عنده 10 دجاجات وهاد البلاصه اللي شفتوا لداخل كيبقاو فيها تقريبا 6 ديال الناس اللي كيباتوا كينعسوا تما كيبقاو توت لا سيمين ولا ميم 2 سيمين الا بغاو و جو رابيل كو هادشي كامل اللي كتشوفوا تاع لا مارك الشهيره والواعره كتوبيه غنمشيو نشوفوا لي بوسان السي عبد الكريم انظر خليتيني بوحدي يا السي عبد الكريم انا معاك المعلم انا دار مني ديجا البرد ولا دخلت غندوش المعلم غادي نصيد صافي مزيان سين بقيت. نقمقط عمرنا هاد الورقه هادي تاع لا بريزونس حيت كاين ابارامون واحد الدجاج كبير هنا صحيح يجي فيريفي شكون اللي جا شكون اللي ما جاش راه عندهم مرحبا بكم في كوفوار ديال كتبي انا مع ليكيب توجور اون فورم فين الدوش فين الدوش الدوش فين رمان المعلم هادي اش كيقولوا لها فرقع الرمان هذه قطعت ما درتش بلا سباغا نصاحو حنا كنلبسو عاوتاني نعاود نلبسو بار ميزور دو سيكوريتي فوالا سوليديداد عمرنا هاد لي بتي شاريو دابا بلي بلاطو ديال البيض وغنديو ان شاء الله دابا لا شونط فواد الا لاحظتوا كاين واحد لي ريفيرونس تاع بي 2 ستادير باتيمون 2 وكاين لا دات ديال كل بيضه اللي متى خرجت بسم الله ونشوفوا اون فورم يلا زيد معايا زيد الوليدات زيد تقيل دابا انا هز شحال من بيضه هنا شحال من بوسان تقريبا 4800 في الشارع 4800 بيضه فيكسيو الفرانات صافي ما كاينش فرانات هنا سال دو ستوكاج برافو علينا ميسيون اكومبلي هاد لا سال اللي جينا ليها هنايا كاين لي زانكوباتور لي زانكوباتور هما لي ماشين فين كندخلوا هذاك البيض اللي شفنا في الشاريوات وكيبقاو تقريبا 18 جور ساعه هكا تقريبا ياك كيميلوا غادي تشوفهم من داخل ميلين باش ان شاء الله يعطيونا لي بوسان اللي كديو للباش سوف كو في هاد لي شامبر هنايا كاين واحد لو دوغري اون سيلسيوس اللي ما خصوش يفوتو هو اللي 37.7 تقريبا ياك اوتور دو 37.7 حلينا نشوفوا البيض سيدي البيض فوالا داخلين ان شاء الله لا سال ديكلوزيون فين البيضه كتفقس باش يخرج لنا الفلوس ياك افيكتيفون موجودين ما تستريسيوش ما تخافوش اوه لي بوسان لي بوسان سالو لي بوسان مرحبا بكم مع لي بوسان فوالا سا سباس تري بيان سالو بيو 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 مازال لهم 10 ان شاء الله باش نشفوا ويتقادوا يخرجوا ان شاء الله للفاج حنا في لا ديرنيير ايتاب ديال لا بارتي كوفوار دونك كيما شفتوا ابخي لو ستوكاج ملي خدينا البيض وحطيناه في هذوك لي بلاطو درناه في الشاريو باش دينا البلاصه تاع لانكوباسيون خشيناه في هذوك لي ماشين ابخي كيلكو زور تقريبا ابخي كيلكو جور ياك ابخي 21 جور كيجي ديريكتومون البلاصه فين كيتفقس بلاصه ليكلوزيون وفوالا هنايا كيجيو من بعد كيتصلحوا لي بوسان ومن بعد كيداروا في كرينات باش نديروا لهم اون بون بتيت ليفريزون البلاصه ديال ليلفلاج اللي غنمشيو نشوفوا تو سويت واش خاصو عمر خصو شي تدويشه اخرى خاصو شي تدويشه اخرى ماشي فيها يا عمر ما طلبتي الموج زيد petite douche, alhamdoulilah. La place a fait qu'il est l'élevage. On dirait le pédilif. Après la première étape, la reproduction, jette la deuxième étape, le couvoir, fin que je fais le poussin, le massaï. La troisième étape, il y a dit, il y a fin que j'ai le poussin ou qui كبر شوية بشوية في بلاصة الإلفاج. À partir de كيلو 800 تقريبا كيخرج باش يتباع في المارشي. لاطاك. ثلاثة الحوايج مهمين خصنا نعرفوهم هنا. لا بروميير دي شوز سي كي يا دي مونجوار مانيويل هادو اللي كتشوفوا دي مونجوار اوتوماتيك دي زابروفوار اوتوماتيك فين كيدوز الماء هاد اللعيبات حمرين بور لا كاليتي دو برودوي هاد السخانات اللي كتشوفوا هنايا خصهم يكونوا 24 sur 24 خدامين ان سيغتان دوغري تاع سخونيه بويسكو شاكاج تاع لو بوسان كيكبر الا خصو سخونيه ديالو لا ميم شوز بور لي مونجوار خصهم يكونوا ديما نقيين فين كيتحط العلب اوتوماتيكمون في هاد لا ماشين كيمشي جوسكا لا فان ديال هاد لاصال تما Salut les poussins, salut. دكتور كيفاش لي بوسان؟ سالي لي بوسان. هاد لي بوسان اللي شفتو باقا لهم تقريبا سيمانه باش يمشيو لاباطوار وديريكتومون يمشيو يتكوميرسياليزاو اون فونت ان شاء الله. نمشيو نشوفو دابا بيبي في واحد لا فيرم ما بعيداش علينا. شكون كيعرف بيبي؟ كتعرف بيبي عمر؟ بيبي واه بيبي. مرحبا بكم في بلاصه بيبي اون بون بوتيت دوش ما عمرني دوش اوطون في حياتي باش ندخلوا عاوتاني البلاصه فين كاين بيبي هو بيبي
واش كلشي من الوليدات هنا؟ واش نزيدو هاد الساعة ولا نخليوها؟ واش المغرب يتكاليف القطار 2022؟ اول مره كندوزو نهار مع وليدات اللي عندهم اكثر من 50 عام اباغ واحد فيهم. تري بيل جورني الحمد لله. نتمنى انكم الوليدات استفدتوا بزاف د الحوايج في هاشتاغ 2424 بور لانستون. ما كاين غير لي زيكسبيريونس. برافو على الناس اللي كانوا معنا، برافو عليهم. جيت خاط انني عاوتاني ان شاء الله نتلاقاوهم غدا. ميرسي ا كوتوبيا اللي حلات لينا الابواب ديال لي فيرم ديالها، وكما شفتوا الحمد لله كنا ليبر وتسالينا كيما بغينا سون بوكو دو ريستريكسيون. مساء البرد واخا دوشنا في البرد. الشكل البرد. زيد شويه دوش. عندي واحد السؤال اللي غنختموا به هذا الفلوق. واش البيضه جات قبل من الدجاجه ولا الدجاجه جات قبل من البيضه؟ فكروا فيها مزيان قبل ما تنعسوا. خليكم على خير. تشو با تشوس. سالو. شنو تشوس؟ نو سي كوم سا. تشوس. Face to face, the back of your car, and you swore we never go this far. Hit me up 6 months later, asking me for another favor. And you know I'd never say no, asking me just to tell me I should go. Fast forward, now we're together. In the end, feelings change like the weather. And I don't wanna know what you're gonna say now, These feelings never show unless you're burning me down, So tell me, will we be fine and stay up on cloud 9, pretending we're alright? Don't let go, hold me close and keep me by your side as we lay on your clothes and drift into the night. Please don't leave, turn around and tell me it's alright. As I stood there in your sweater, you said it's only getting better.